السلام السلام، ايه هي السلام. شوفوا وين الحق الفنان، شوفوا وين وصل الفنان الجزائري. علاه هكذا ديما حنايا محفوسين؟ علاه ديما حنا محقورين هكذا؟ واش دار كمال بوعكاز؟ جاب ربي jusqu'à présent il est présumé innocent، مازال ما صدرش الحكم، تهبطوا هكذاك ب les menottes. عيب، عار، حقرة. الفنان الجزائري تسحقوه، تسحقوه في les téléthons، تسحقوه. روحوا لدار الشيخوخة، روحوا لليتامى، روحوا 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 بلا جميل علينا. مدينا الدم ونمدوه على خاطر عندنا وطن واحد، الا وهو الجزائر. عندنا بلد واحد، حنايا الجزائريين الحمد لله متمسكين. بصح ما بقاش حرية التعبير، ما بقاش وراه statut. علاه ديما ما قدرتش، قلبي راهو يبكي، قلبي راهو يبكي بالدم. ما حملتش نشوف الفنان كمال بوعكاز اللي هبط ب les menottes واللي قتلوا، يورونا السلاح تاعهم ويعطونا بالظهر. ما كمال هابط عندك بوجهه يضحك، هو بروحه راهو حي يضحك يضحك على خاطر ما على بالوش وين راهو. هذه حقرة تاع السوف عليه وعلينا كاع هكذا. لا اله الا الله محمد رسول الله. خلوا حتى يصدر الحكم، خذوا حقكم. ما صرت واش نقول، عندي كلمة واحدة نقولها لكم: يا ربي يبان الحق. وتحية الجزائر، تحية كل من يحب الجزائر. سلام.